عشاق مسدس الهواء الساخن المعطل، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا المسدس لم يعد يخرج هواء ساخن. فتحته لألقي عليه نظرة، ولحسن حظي وجدت أن العطب واضح. هذا السلك الذي يعطي الحرارة داب وانكسر من شدة الحرارة. طبعا لا يمكن لحمه بالقصدير لأنه سوف يذوب مباشرة بعد تشغيله. فكرت في طريقة فعالة ومجدية سأنفذها حالا، ابقوا معي. سأحتاج إلى هذا الأنبوب الصغير جدا الذي استخرجته من هذه الولاعة. سوف أقطعه من هنا. سأحتاج فقط هذا الطرف العلوي. سأنظفه من الداخل لكي لا تكون هناك مقاومة. أولا أخرج الأسلاك، ثم أحاول تنظيف سطح الأسلاك. لإزالة الصدأ أو الأوساخ. ثم أدخل هذه القطعة. قد وقعت. جيد. نعم، قد تمكنت من إدخاله. أقطع الطرف الزائد، ثم في الأخير أقوم بعملية ضغط كبيرة على هذه العقدة.
جيد. العقدة ثابتة وأتمنى أن تدوم طويلا. والآن سأجربه. الحمد لله لقد اشتغل. آمل فقط ألا تذوب قطعة النحاس هذه مع المدة. إذن عملية التصليح تمت بنجاح. أتمنى أن يكون الفيديو قد أعجبكم، ونلتقي في فيديو آخر، وشكرا.